إذا أهلا وسهلا مجددا بالتلاميذ ديال القسم السادس في هذا الجزء الثالث من لا روبريك المخصصة للأورثوغراف لونيتي ديداكتيك 5 نيفو 6ème année primaire. كنا في لي نون كومبوزي. دابا غنشوفو هاد الحالة هادي اللي عندنا قدامنا ديال لي نون كومبوزي utilisons des mots incomplets بحال هاد الشكل هذا اللي عندنا ان اوتوستوبور. هذا سي ان نون كومبوزي مشكل واحد الجزء منه سي ان نون انكومبلي ايسي دي نون اوتوموبيل، يعني اوتو خارجه من اوتوموبيل، يعني شدينا غير مورسو قطعناه وكملنا به. كذلك بالنسبه لان فرانكو اغاب عندنا فرانكو c'est un mot issu de l'adjectif français. Un mi-chemin, mi خارجة من demi. Donc, نشرحوا الكلمة بعدا. Un autostoppeur. Donc, عندنا déjà le non-stoppeur. automobile. autostoppeur هو داك الإنسان اللي كيشير على الطوموبيلات في الطريق، ماشي راك من المحطة أو شي موقع، يعني واقف في الطريق كيشير. دونك ان اوتوستوبور سي كالكان كي في ستوبي لي زوتوموبيل، كي في اريتي لي زوتوموبيل. ان فرانكو اغاب يعني سي ان فرونسي اغاب، واحد الانسان اللي عنده مزدوج الجنسية فرنسي عربي. ان مي شومان بحال قلنا نصف الطريق. دونك مي خديناها من دومي. في هاد الحالة لي مورسو هادو ما كياخدوش لا مارك دي بليغيال، كيبقاو il reste un variable. عندنا دي زوتو ستوبور، لاحظ هنايا اس مشات لعند لو نون، ولكن لو مورسو ولا لو مو انكومبلي ما خداش اس. دونك نفس الشيء بالنسبة لدي فرانكو اغاب دي مي chemin. Donc القاعدة شنو كتقول؟ le nom prend la marque du pluriel هي هاد الاس. le morceau qui l'accompagne reste un variable. Voilà. هذا un parmi les genres des mots composés. عندنا quelques autres cas à mémoriser بحال un grand-père. القاعدة تقول راه غيتاكوردو بجوج غياخدو اس لأن grand c'est un adjectif و père c'est un adjectif. نورمالمون القاعدة كتقول l'adjectif كياخد اس لأنه كياخد اس، ولكن هنايا جرت العادة باش دي كرون بير بحال هاد كرون اللي تيكون يعني كولي مع بير ولا فخير il reste un variable ما كياخدش اس. ام بي، هاد الكلمة ديال ام بي كتعني نوتي بيان، تذكر جيدا. نوتي كتعني لاحظ او تذكر، او يعني بحال كنقولوا بدرجة عقل مزيان. عقل علاش غنعقلو؟ لا بريبوزيسيون rend souvent un nom un variable. كيفاش؟ لا بريبوزيسيون ها هي لا بريبوزيسيون هي هاد اون، وعندنا دو نون، عندنا ارك وعندنا سيال. هاد سيال اللي غادي تجي من ورا لا بريبوزيسيون كترجع ان فاريابل. كان ان ارك اون سيال ولا دي زارك اون سيال. هاد لو نون خدا اس وهاد لو نون ما خداش اس. نفس الحالة بالنسبة لبيي دو بيش، بيي خدات اس. بون انا نسيت دو بيي تيري، استحسن اني ندير هنا تيري بيي دو تيري بيش. فوالا بيي دو بيش. دونك فوالا هذا مجرد ملخص للدعم وما كيعوضش بالضرورة للدروس ديالكم اللي خصكم تلقاوها عادة، ولكن هذا غير يعاونكم شي شوية باش تفهموا كتار من أجل تدليل الصعوبات. فوايو نشوفوا دابا الوزارة شنو مخبية لينا كموارد رقمية، شنو عندها باش تنفعنا في هذا لوسونس هذا. دائما في لا ريشيرش ديالي هنايا ما غاديش نمشيو للفيديوهات ولا نمشيو للدروس اللي كتلقى، ولكن غنمشيو للموارد الرقميه. غادي نمشيو نمشيو نقلبوا على لي زابليكاسيون
دونك في لا ريشيرش غدير دائما موارد رقميه، حاول تقلب في هاد لو سونس ديال الموارد الرقميه. دونك حنا عندنا هاد المورد هذا هو راه كاين في تلميذ يلسيفي انكم تقلبوا عليه. غادي نهزو منه هاد لابليكاسيون هادي ديال اورتوغراف بور لو بريمير. انا غادي نعطيكم نكتب لكم، غادي نعطيكم لو لين في اول تعليق ديالها، الرابط ديالها باش تجيكم ساهله في التيليشارجمون. كنمشي لهنايا كنتيليشارجيها من هاد البلاصه هادي، كنكليكي عليها فوالا. شوفوا هادي les accents, le pluriel des noms, u, en, ou, le pluriel des noms, al, al, ou, la. هذا الفيديو. حنا ما غنمشيوش للفيديو، حنا غادي نمشيو لهادي ديال اورتوغراف بور بريمير غار، كليكيو عليها. وي تيليشارجيو. دونك هي بالنسبه لي انا غنتيليشارجيها، غادي تطلع ليا هي كتيليشارجي. شتيها هي كملت، نزل التيليشارجمون فوالا. هي طالع فيشي وينرار، غتعطيني بحال هاد الشكل هذا. نو هذا مازال ناقص، غتعطيني بحال هاد الشكل. غنجي ortho primaire بوان اكس يعني اكزيكوتي، غنكليكي عليه غيديماري. L'orthographe pour primaire. L'orthographe, c'est l'ensemble des règles qui déterminent la manière d'écrire les mots. C'est la manière d'écrire les mots selon des règles déterminées. Cliquez pour continuer. Cliquez pour continuer. نمشيو نكليكيو على continue. هيا فوالا الدروس عندنا دابا. فين ما حطيت الكيرسور كنسمع العنوان ديال الدرس مثلا. Les accents. Le pluriel des noms, u, en, ou. Le pluriel des noms, al, al. اكسترا. دابا حنا عندنا الغرض بهاد الدرس هذا. Le pluriel des noms composés. نعاود. Le pluriel des noms composés. نكليكي عليها فوالا. لابليكاسيون في دي زيكزارسيس. فوالا حنا كيقول لك هنا كتحط الكيرسور كتشوف. دابا عندنايا خصنا نكتبو لو بلوريال ديال، خصنا نشوفو شنو هو لو بلوريال اللي صحيح. واش لي شوفلور يعني ب اكس لا مارك دي بلوريال، اس لا مارك دي بلوريال، واش بجوجهم كياخدو البلوريال، واش غير شو كتاخد فلور ما كتاخدش، واش شو ما كتاخدش فلور كتاخد الى اخره. حنا المعلومات اللي عندنا هو شو فلور، شو ستان ادجيكتيف، فلور ستان نو يل ساكورد. نكليكي عليها نجي لهنا ندير فيريفي واش صحيحه ولا ما صحيحاش. فوالا هذه خرجت لي انا صحيحه. اذا انا ما خرجتش كلشي نخليكم تكتشفوا. دونك هاد اكزرسيس يعني بوغ رافريشير لا ميموار سي فولي. بالنسبه دونك رجع للمنيو. Je retiens. Au revoir. سورتي نخرج بحالي. بون نرجعوا دابايا البروغرام ديالنا. دونك كما قلنا نشوفوا البروغرام ديال واتساب باركور. شنو عطينا هذا. هذا ديال خريبكا. شوفوا ديال واتساب شبا في مشى هادي. فوالا ديال واتساب عندنا لا باج 160 ونحاولوا نخدموا جو مانيبيل اي جو ريفليشي ليكزارسيس 1 ليكزارسيس 2. من بعد ندوزو لا باج 161 هيا ونخدموا je m'entraîne exercice 1 exercice 2 je m'évalue exercice 1 exercice
2. هذا بالنسبة المقرر اللي عندنا حنا في واتزاب، سماعلة، بني خير، بني وحيا. تشوفوا المقرر اللي كاين في خريبكا، هذا لو فرونسي براتيك سيزيام اني. كنهضر على المقررات ديال التعليم العمومي المعمول بها رسميا من طرف الوزارة هنا في اقليم خريبكا بعدا واتزام وخريبكا. نشوفوا لي باج اللي عندنا حنايا. عندنا بالنسبه لخريبكا عندنا لا باج 173، ولكن حتى الدراري ديال الواتساب اللي شافوا هادشي يخدموا تا هو راه مزيان نخدموا على جوج جهود. الدراري ديال خريبكا اللي شافوا هذا يخدموا تا ديال الواتساب معاهم، هادي نزلوا على لاباج كاملين نخدموها. يعني 1 2 3 4، يعني من وراء هاد الفيديوهات راه غادي يجينا الفهم ديال الدرس ساهل. وجي غوتيان كنعمرنا القاعده راسي انطلاقا من داكشي اللي فهمت. الصفحه اللي تابعه 173 173 عندنا 174. je m'entraîne هذا راه بجوج. je m'entraîne 1 2 je m'entraîne 1 2. دونك غادي نخدمو ال1 و 2 هنايا، ونخدمو A B C D. دونك غنخدمو هاد لو دوزيام اكزرسيس. دونك انا جو بريفير بالنسبه اللي شاف هادشي في الصفحه مثلا من التلاميذ ديال سادس يقدروا يخرجوا ويلوحوا هذوك الاجوبه ديالهم بالنسبه لهاد الصفحات اللي عطيت على شكل تعاليق، باش تكون اجوبه متنوعه ونقارنوا ويستافد الجميع ويكون تصحيح جماعي يستحسن. حتى بالنسبه اللي معايا في الجروب واتساب يمكن لهم يرسلوا الاجوبه ديالهم، ولكن يستحسن استعمال الصفحه باش الفائده تعم، وربما شي حد تكون عنده شي حاجه يفيدنا بها ولا هذا راه مزيان. اذا هذا كل ما يتعلق اللي عندي انا بعدا اللي قدرت نوجد لكم في الدرس ديال لورتوغراف ديال لي نون كومبوزي كواجهه ديال الدعم. ونذكر على انه هادو راه ماشي بديل على دروسكم ولكن راه غير مساعده لتذليل الصعوبات. اذا شكرا، ونعاود نتلاقاو في شي درس اخر من دروس ديال لونيتي ديداكتيك 5، يعني هي اللي بقات الاخرى من بعد غتجي ليفالياسيون. نتمنى التوفيق للجميع.